اهلا وسهلا بكم، شنو احوالكم؟ اليوم باش نعطيكم deux recettes نتاع بسيسه maison، واحدة بالفستق وواحدة بالبوفريوه، وانتم عاد تقولوا لي في commentaire تحبوا ال pistache ولا noisette. donc اليوم استحقيت 400 غرام بسيسه دجيري، بسيسه قمح من عند لاله ميمه، باش نزيدوا عليها 80 غرام pâte de pistache، 80 غرام pâte de noisette، وباش نسحقوا 80 غرام سكر. alors في الصحفه الاولى باش نعملوا بسيسه pistache، باش ناخذوا 200 غرام بودر نتاع بسيسه، وما نعرفش est-ce que البسيسه موجودة كان في تونس اكاهو والا موجودة في الوطن العربي. اللي يعرف المعلومة يقول لي في commentaire. باش نزيدوا عليها 80 غرام pâte de pistache و40 غرام سكر محور، وباش نزيدوا عليها شوية pistache concassée والا pistache مرحي complètement، وباش نشخشوها بشوية زيت زيتونه. تحطوا الكمية اللي تحبوا عليها انتم وال texture اللي تحبوا تتحصلوا عليها في الاخر. donc هذوما الكل القضيات موجودين عند لاله ميمه، وراهو يعملوا لكم livraison لحد باب الدار. donc بعد نعبيوها في الصحفه نتاعنا ونزيدوا نرشوا عليها من فوق شوية pistache concassée. تو باش نتعداو للبسيسه noisette، نفس الكميه، 200 غرام بسيسه عليها 80 غرام pâte de noisette، مغرفتين سكر مرحي قدر 40 غرام، et bien sûr زيت زيتونه، ونتحصلوا على بسيسه تاع بوفريوه بنينه تهبل تهبل تهبل، ونزيدوا فوقها شوية بوفريوه concassée، وهكاك تستحفظوا بهم وتاكلوا صحة والشفاء. bye bye.